مساء الخير عليكم، مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في كل مكان وفي اي مكان راكم تشوفوا فينا. هذا عدد جديد من جيل شباب. Hello, my friends from Algiers. Congratulations. We love you. Спасибо, Армения, спасибо. Алжир, Армения, Тингарчевесец. كلام الوالدينا في وذنك ديروا علاقة. الانسان لازم يامن بروحه مع الاول. انا كشاب جزائري الحمد لله يا ربي، الميول تاعي وش كنت حاب نلحق الحمد لله يا ربي، شغل واحد الحق وين واحد يلحق. geste اللي دارو عماد اكيد نخدم باش نبدل الجزائري تاع غدوه. كما نقولوا حنا نحن هنا. Viva l'Algérie أمايلو الاستثمار الايجابي. كيفاش في مقتبل العمر يروح لشي خاطئ. جيل شباب مع عماد سعدون، يأتيكم السبت 11:15 ليلا بتوقيت الجزائر، 10:15 بتوقيت غرينتش على الجزائر الثالثة في رمضان.